سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد لا فيديو بصحه جيده. اليوم حنديروا كعكات بصحه الكعكات رويال بحجر الجيود، حاجه بزاف كلاس للمناسبات بيان سور ماشي لكل يوم. كل حاجه تمثل في هذا الكاطو دوك اكثر تفصيل حنشوفوها في لا فيديو. اللي زارت القناه الاول مره ما عليها غير تابوني وتفعل الجرس ودير جام هي اللي تساعدني باش الفيديو يطلع اكثر وقناتي تبان اكثر وانا ما نفشلش ونقدم الاحسن والافضل. هاد الكعكات قد ما نقولكم عليهم وقد ما نقولكم على البنه اللي فيهم قليل. نبدا الوصفه مع بعض. نبداو بالعجينه اللي هي 3 كيلات فارينه وكيله تاع سمن ولا زبده. الكيله تاع السمن ولا زبده تكون دايبه. دونك نتوما واش حبيتوا، تحبوا تستعملوا الزبده تحبوا تستعملوا السمن، وإلا حبيتوا بنه زمان خلطوا، خاطر بالسمن هي بنه زمان وبالزبده تاني جبنان. وانتوما واش حبيتوا، انا ندير بالزبده ونخلط شويه سمن. انا عندي 3 كيلات تاع فارينه كيما راكم تشوفوا. للناس اللي تقول لي ما عندناش الميزان، دائما تكبروا ولا تصغروا الكيله تبقاو تستعملوا نفسها. وهنايا راني مخلطه زبده ودرت لها مغرف تاع سمن برك. هاي ليك الكيله تاع زبده وسمن دايبين. السمن يمد لكم بنت زمان، بصح دوك نهضروا على السمن واش عنده مشكل. الناس اللي تستعمل السمن اللي تقول لي الفرق بين السمن والزبده. هنا ملعقه تاع سكر ناعم نخلطوا كامل الخليط مع بعض ويبدا يتلم لي كانه عجينه باش ندير المزهر. تقدروا قد ما تحبوهم بالسين قد ما تفيضوا الكيله ديالكم، خاطر انا الكيله ديالي شتوهم كانوا هابطين ممسوحين ما همش فايضين تاع الفارينه. هنا شوفوا نقدر نلم غير بالزبده. شوفوا كي ندير هكا مع الفارينه هنا نعرفوا اول مرحله الكعكات راهم ناجحين. وتبداو هنا تلموا بالعقل بالماء الزهر حتى تتلم لكم العجينه ديالكم. لميت بالماء والماء زهر راكم تشوفوا فيا ندير بالعقل. قادره ديروا كيله تاع ماء زهر تكفيكم وقادره لا. هنايا خديت 200 غرام تاع لوز، درت له 2 ملاعق تاع سكر، مغرف صغيره تاع زبده ولميتو بالماء زهر ماشي ما زهر. السكر قد ما نقصو قد ما مليح. هنا في 200 غرام درت غير 2 ملاعق ولميت بالماء زهر وخليتها ريحت. نروحو دوك للفاصوناج تاع الكعكات ديالنا. شوفوا تحبوا تستعملوا هاد المول تاع الحديد تحبوا تستعملوا هاد المول اللي استعملته لاول مره، لكن النتيجه كانت مبهره. واو هاد المول حتصيبوه عند قاسم امبالاج امال امبالاج دونك ولا اسمها امال امبالاج. حاجه خدمت بها راح تصيبوها عندها ومنهم هاد المول اللي شريتوه عندها. دونك العجينه 35 واللوز توزنوه 18 من 15 ل 18. لي كوموند نديروهم ب 18 والطريقه راهي واضحه تاع التشكيل. والطريقه اللي درتها تقدروا تشكلوهم مامني ما عندوش المول وما توفرش عنده معليش تقدروا ديروها بيدكم كيما راكم تشوفوا. راني راح تبان ما مستهاش يد. العجينه 35 والحشو من 15 ل 18 وتبداو ديروا فيهم كيما راكم تشوفوا. تحبوا في هذا المول تحبوا في هذاك، انا عجبني بزاف هذا المول كي استعملته لاول مره. شوفوا كيفاش ديروا الكعكات ديالكم، خلوا هنا جهه فارغه باش تقدروا هنايا ترجعوها ما فيها حتى ديفو. الحبه تاع الكعكات تاعكم تجيكم هايله بزاف. الفرق بين السمن والزبده نقولها لكم قبل ما تفوتني المعلومه، انه السمن نخلوهم يباتوا دائما. الحلويات التقليديه اللي بالسمن نخلوهم يباتوا، بصح اللي بالزبده نقدروا نخدموها سور بلاص. تاع السمن لازم يريحوا ليله كامله باش الشكل ما يفسدش. بصح في ليمون هادو راح يساعدوكم سواء بالسمن ولا بالزبده، بصح بالزبده احسن. انا رايي قلت لكم نخلط زبده وسمن باش نحس بهذيك ريحه الزمان. هنا شوفوا كيفاش راني نغلق فيها. ما عندكمش هاد الليمون في زوج طيبوا بيدكم بهذه الطريقه اللي راني نوري لكم عادي جدا. هاني نوري لكم خاطر حسيتها ما تسقمتش مليح. انا شوفوا من الاول ما نخدم بلا مول تجيني شابه. وشنو المول ينقص لك الوقت ما تبقايش تفيريفي في الحبه الا راهي مغلوقه ولا ما راهيش مغلوقه مليح. هنا تتقبوهم وتدخلوهم يطيبوا على بياض ما تخلوهمش يحمروا بزاف. هنا نروحوا للطليه. درت فنجان زيت، فنجان حليب اللي دائما نعتمدها، وفنجان ما زهر درت له شويه ملون ابيض. لازم لاباس تاع الطليه هو الملون الابيض. شوفوا هنايا
كانوا المراحل ماشي كانوا مزروبين ولا، خاطر الكعكات رانا خادمينهم بزاف. وانا اعتمد درت لكم هذا الفيديو، تعمدت باش نديروه على جال حجر الجود، على جال طريقه جديده، بصح ما راهم معنا لاول مره راح تعجبهم طريقه. هنايا درت باكي تاع سكر جوزته في الصفايه، ومن بعد هذاك الخليط نديرو هنا بالعقل بالعقل هكا باش ما تبرديوش بزاف السكر. الخليط حطوه على السكر خير. هنا كي تولي لي عجينه نزيد نخففها بالقارص باش تجيني بنه القارص باينه. ومن بعد هذه هي لا باس، ولونوها باش تحبوا تلونوا موف غوز نتوما واش حبيتوا. المهم لازم الملون الابيض في الطليه، راني درتو مع المازار، درت مغرف صغيره تاع ملون ابيض. هنا راهي الطليه ديالي هنايا، شوفوا هي مليحه. للاسف هنا تفاصيلي في فيديو كي لونت، شوفوا الحبات كيف يخرجوا لكم هايلين شابين، يجوا هايلين. هنايا شوفوا للاسف راح لي الفيديو كي كنت نلون في الطليه. صح دوك سهله ماهله، دوك انا كي جيت نخدم لا فيديو ما صبتش هذاك الجزء تاع التلوين. راح نوري لكم واش من الملون اللي لونت به. لونت بهدايا ويلتون، هاوليك هذا الموف. عاود درت فيديو باش نشرح لكم، صدقوني لونت بهدايا جال. صح هو شويه غالي، ما يشد لكم بزاف وما يفسدش، وهايل بزاف، ويعطيكم لون الشباب، ما يعطيكمش اغيغو. هذا هو اللي راني درت به الطليه ديالي. تبداو من الكلير للفونسي. انا الطليه ديالي درتها شويه فونسي على حساب لو تيم اللي راني نخدمو، على بها درت هذاك الموف. مي هاد ويلتون هايلين بزاف، ماشي بيبليسيتي ولا. هنايا بعد ما بردوا الكعكات ديالي بردوا كامل، راح نطليهم كيما العاده. انا شوفوا تحبوا بيدكم تحبوا هاد الصفايه، انا والله والفت في زوج طريقتين مليحه. خبطوهم مليح، حطوهم في الكرياج كيما راهم، وخلوهم يقطروا. خطر جزء من الفيديو راح لي، شوفوا كيفاش راني ندير لهم. خلوهم يريحوا مليح يقطروا، خبطوهم كيما راكم تشوفوا. بصح كل حاجه راهي واضحه نورمالمون كيما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد كي نشفوا بعد ليله كامله، شوفوا هنايا تكسرت لي الحبه، راح نوري لكم. قلت لا غير نوري لهم كيفاش يجوا. شوفوا جاو يذوبوا في الفم. نعم ليك مام الطليه تريح لكم شهر، حتريح لكم بهذا القوام. احسن طليه نخدم بها هي هذه، انا ما نخدمش بتاع البيض جامي. شوفوا الحبات كيف يجون فينين، ما فيهمش ديفوات، ويبقاو لكم قلت لكم طريين. هنا نشرح ونعاود. هنا حجر الجلود. حجر الجلود فينالمون راه الحمد لله كاين في الجي سونتر، خاطر كنا ما نصيبوش عند امل امبالاج، راح تصيبوه اللي هي قاسم امبالاج. ابعتوا لها راهو هنا الانستغرام ديالها في صندوق الوصف، وعندها التوصيل والله يبارك. ميم لي بخي هايلين. هنايا خديت غلوكوز درت له شويه ما، ونحكم الحبه ديالي كما كنتوا تشوفوا. بعد ما نشفت ونقيتها بالطبع والشان وفينيتها وكاع، رحت جبت غلوكوز درت له غير شويه ما وسخنته، ونمسح الوجه هكا بالبانسو كما راكم تشوفوا، غير بالعقل هكا. ندير بشكل عشوائي، ممكن يكون بالبانسو ما ناخدش طريق واحده، ندير شكل عشوائي، مره نهبط ومره نطلع، باش السكر هذاك يجيني تاني بطريقه عشوائيه ماهيش قانون. صدقوني كاين حفايس تشوفوهم صعاب واعرين، بصح بالتطبيقات راح يجوكم سهلين. شوفوا انا عندي المهم انكم تاخذوا الفكره، ما اما شكون الاول شكون الاخر اللي حط الوصفه انا هذه ما تهمنيش. ممكن نشوفها في التعليقات نجوز فلانه دارتها كاين فيديوهات. هاد الفيديوهات واللي سابقوا راني عندي اكثر من شهر من اللي صورتهم. لي ظروف اللي راهي صرات على جال هذيك ما حطيتهمش، قادره نكون انا الاولى اللي درتهم. انا ما نحوش انا الاولى، انا نحوش شكون اللي يستفاد. انا من داك كاين وصفات يبعثوهم لي متصور نخدمهم، تبعثوا لي تصويره نخدم منها الكاطو تالمو. انا دوك يدي مشات في الكاطو نشوف الحاجه نفهم نعرفها. انا صافي هذيك تاع ما يهمنيش فلانه وفلانه شكون دارت، المهم كي تستفادوا والناس كي تخدم بالوصفات وراهي تسترزق، هذه هي المهم. هنايا نكملوا ديالنا. تبداو ترفدوا في هذاك حجر الجود. هذا حجر الجود باش تفهموا سكر، ما راهوش زعما غير قابل للاكل حتى تاكلوه. وشوفوا انا نحب الكعكات، نحب يعني حاجات تاع الطليه هكا سورتو تكون باللوز تعجبني. هنايا خليت ناكخي ودرت له شويه زيت كيما العاده، مي ديروه ثقيل، ما ديروش بزاف الزيت. جينيرالمون كنت كي نشوف حاجه الجود نقول بلي بالك ما يجيش الكو ديالو هايل، مي عبات لكم شحال يعجبكم. سورتو اللي يحبوا دوك العفايس تاع الكوريين، تجي واحد القرمشه مع الطليه
هايله بزاف، معناتها كل حاجه راح تنتكل، ما كل زعما حتنحو هاد السكر اللي حتقولوا لي زعما بلي غالي وكاع ورانا حنحوه، ما راحش تنحوه، حتاكلوه معاها، حيمد الذوق بزاف شباب، ما يمدني اغير غوني والو. المهم تحسوا حاجه مقرمشه مع اللوز. تاخدوا هذيك الطريق ديروا فيها ناكري كيما راكم تشوفوا، ما نهبطش بزاف وما نطلعش، باش يبان هذاك الناكري جاي معاه داك الحجر، يولي هذاك الحجر يبان هو لا مصبوغ بالدوغي ويولي يبان حجر. وهادو يولموا للناس اللي يحبوا زعما الخطبات ولا مناسبات. تبع فايس جدد على جال هادو حنا نقدموا دائما جديد. شوفوا داك الناكري شحال مد لها واحد اللمسه، بان شغل مع دوك الحجر. بون هاد الورد تاني تصيبوه عند امال امبالاج، ما خدمتوش ما كفانيش الحال. تصيبوه عندها واجد، عندها واحد لي موديل تاع الورد بزاف هايلين. راني ندير في هذاك الورد حاجه سامبل، وان شاء الله ان شاء الله ربي يقدرني في مره واحده اخرى نخدموه مع بعض. ما نحبش لي فيديو يجوا طوال، نحبكم تستفادوا ونحبكم تاخذوا المعلومه، ونحبكم تولوا كل حاجه تشوفوها ما تجيكمش صعيبه. هذا واش نسحق انا منكم. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. قلت لكم شوفوا الناكري شحال ولا يبان معاه داك الحجر. ناكري ديروه بطريقه عشوائيه تاني، وما سيو ما تهبطوش باش ما يجوش يتسايل، وتقلوا الناكري ما ديرولوش بزاف الزيت، ما ديروش الفيكساتور، ديروا الزيت العاديه خير وخير. وحيمد لكم منظر بزاف شباب. حجر الجيود كاين بزاف انواع، الا حبيتو تخدموا كيما انا ورولها، خاطر حبيت هذاك الغوفلي تاع اللون الموف شفتو كاع تخبى. الحجر الجيود طالوا روح واحده اخرى على بها، هنا درت الطليه لونها حامق، زينو تحبوا ديروها كلاغ ولكم الاختيار. وانايا هنا حجر الجيود جبتو فيه موف دوغي، ماشي انا خلطته، جاي هكا مخلط. وكاين بزاف الوان، كاين الفضي الذهبي باش يفهموني، خاطر كاين اللي ما يفهموش الفرنسي من دول واحد اخرين. كاين دوغي الارجنتي، كاين الزرق، كاين مهم الوان بزاف. انا عجبني هذا فيه شغل الغرونا، في راسي كي حطيته حسيته باللي يتوالم فينالمون جا واو. انا عجبني، وعلى بالي نتوما يعجبكم وراح تفرحوا بزاف بهذه الوصفه. ورشه مجانيه للناس اللي تحوس على وصفات كيما هادو ما عندهاش باش تتعلم وحابه تخدم على روحها. ربي يوفقكم ان شاء الله كي تخدموا وتعودنا غير بالخير. هنا قسمت الحبه حيجيوكم يذوبوا في الفم. اسناو ان شاء الله في وصفات بدينا وما راحش نحبسوا، وصفات هايلين راهم جايين. ابقوا وأوفياء لاشين، ما تنساو الجيم هو المهم، وابوني كومنتير شباب كيما العاده. مع السلامه، تهلاو في روحكم، شهيدكم بالجنه.